السلام عليكم. اليوم غنشوفكم فيديو جديد. اليوم غنشارك معكم سلايم. كاين اولا كاين الالوان، كاين غوص، كاين موفي، كاين ازرق، اللي بغيتي، وانا اختاريت هذا اللون. بسم الله، بلا ما نطول عليكم دابا غادي نحلو. واو، يمكن ليكم قاع تحيدوا منه هذا، لكن انا ما غاديش نحيد. هاك كيفاش كتحيد، غادي تحلو هذا وتجروه. شوفوا كدير، واعر. تقدروا تشدوه الا كان شي فيليل عندكم محيده لي ديك بابي ولا شي حاجه، غادي تلصقوا فيه هادي. ممكن نديرو في السوارت، وممكن نديرو في بوندو ولا في علاقه، وممكن نديرو في اي حاجه. وسلايم اخرين كل لون في الشكل ديالو، وانا اختاريت هذا. وكاين ديال ال سربرايز، كاينين وحدين صغر من هاد الطاسه وفيهم دوك الشكل ديال دوك المونيكات ديال ال سربرايز، ولكن انا خديت هذا. شوفوا كيفاش كيديروا الفقاعات. ملي كنخلطوا هادشي كنحسوا بالراحه النفسيه. شحال زوينه. كي كنجروها هكا باي باي. نشوفكم في فيديو جديد. نتمنى يعجبكم الفيديو. ديروا لايك، اشتركوا في القناة، وركوا الجرس. نشوفكم في فيديو جديد مع لعبة جديدة. باي باي. سلايم.